رجعنا لكم مشاهدينا الكرام باجواء حلوه. شكرا لزميلتنا شيماء العبيدي وتهاني العيد، واكيد احمد المهندس جاهز لكل ما هو جميل ممكن يساله لاستاذ جاسم والله حيدر. أنا يعني اللهجة الموصليه واي شيء من الموصل يعني احب. انا كوني بن بغداد بس احب بس اكيد عندك أتعرف على اصدقاء، ما عندك الموصل. اصدقاء من الموصل؟ يعني اكيد ما عندك؟ شنو؟ اكيد ما عندك اصدقاء من لا. الموصل؟ اكيد انت صديقي وعندي اصدقاء من الموصل، فاهل الموصل يعني لهم فد معزة مثل ما خصوصية اهل خاصة. الانبار، اهل الجاله، اهل الناصريه، اهل العماره. بالتالي كل محافظة اكو، احنا باجواء عيد، اكو نكات حلوه. انا اريد اسمع نكتة بس بالمصلاوي استاذ، اذا اكو نكتة بالمصلاوي، باللهجة المصلاويه. ليش ما سمعوني بالمصلاوي؟ إيه. مو ان شاء الله ما بي، هو اكو هواي نكات يعني في مدينة الموصل يعني بس لكن اللهجة المصلاويه إيه؟ اللهجة، شوف، اقول لك سالفة يعني قدام 6 سنين، المواصلة يقدرون يحجون اللغة الجنوبية او يغنون اغاني جنوبيه، حتى يغنون اغاني كرديه، بس ابو الجنوب ما يقدر يغني اغاني مصلاويه وما يقدر يغني اغاني كرديه. احنا بالموصل هسه اني اكو هواي فنانين زين. اصدقائي. استاذ حيدر، هسه انت دا تحكي بغدادي، انت يعني تعلمت اللهجة البغداديه؟ لا، مو انا وياك احكي بغداد، ما نحكي مصلاوي، لازم اي نحكي شلون مصلاوي. تعلمت اللهجة البغداديه؟ يعني انت عايش بالموصل؟ لا، مو يعني كل أهل الموصل لا، يتقنون اللهجة تعرف احنا البغداديه؟ العسكريه وثاني شيء انا فنان يعني مستمر ببغداد، يعني انا من الثمانينات كنت في التلفزيون العراقي، يعني خلال برنامج اصوات شابه اللي انا قدمت في 86. يعني 87. تواصلك ومجيئك فنانين ببغداد إيه. مو ثلاث ارباع الفنانين هسه هم البدوا وياي، هواي فنانين، يعني ماجد حميد بدا وياي، مهند محسن، هذول كلهم اصدقائي يعني. للعلم اكو موضوع، كاظم الساهر ايضا كان معلم ويانا في الموصل، كان في النشاط المدرسي، يعني تعرفت عليه بال 89 80 تعرفت عليه. وفنانين يعني محمد هذا صديقي، يعني هواي فنانين اللي كانوا موجودين من خلال برنامج سواج، محمد مدلول اللي بدينا نفس الحلقات، ومحمد السامر، هذول كلنا نفس هذا الجيل يعني بدينا. طيب، هل التقديم البرامج، يعني حضرتك مقدم برامج، هل تقديم البرامج ياثر على الفنان؟ يعني اللي ذكرتهم كلهم يعني مثلا سبقوك بالشهره استاذ حيدر، لكن انت يمكن تقديم البرامج ما ادري اثر عليك على المستوى. هل الفنان اذا يشتت نفسه باكثر من مجال انه بعد ما يقدر انه ظروف تجبرك انه تبقى يعني ما تنطلق يعني العربية او شيء؟ انا هسه عندي برامج في اذاعة جمهورية العراق، عندي برامج إذاعة تلفزيونية. تلفزيونية اذاعيه، يعني كلها برامج فنية. يعني اعيد الاغنية العراقيه، عندي برنامج اذاعة جمهورية الوان الغناء العراقي، عندي في اذاعة العراقية جلسه طرب وجلسه سمر يعني كل اسبوع. يعني كل الفنانين اللي في بغداد من خلال برامجي انا بعد مستمر، يعني قليل من مقدم برامج يعزف ويغني، يعني قليل اكو. بالضبط، يعني فهو انا هذا مستمر هل تقديم بالغناء. البرامج ياثر على الفنان وعلى نجوميته؟ لان شفنا كاظم الساهر انسحب من برنامج شهير بالوطن العربي لان يقول ياخذ كل وقتي. ف مو هاي يبقى على موهبة ويبقى على الانسان اللي يحب عمله. يعني هسه اني من خلال عمل، يعني مو بس انا صحفي اكتب بالجرايد، ايضا صحفي كاتب. يعني حسيت نفسك ميولك اكثر للكتابة والاعداد والتقديم البرامج؟ لا سيد اسيل، انا ما طلع عندي موهبه. هواي ناس يعني نفس الاسئلة يقول انت، يقول مشتت نفسك بين الفن، بين الغناء، بين تقديم برامج، بس انا اشوف نفسي بكل مكان، فانا ليش ما حبيت عندي تكون موهبة. شامل. يعني شامل. هسه انا هواي ناس يعني اصدقائي في بغداد وباقي يقول احنا وين ما نروح نشوفك، بالتلفزيون نشوفك، بالاذاعه نسمعك، بالجرايد، بالحفلات تغني، يعني شنو انت؟ الصباح العراقي. كل يعني بكل مكان. فهذا هاي مو تجي يعني صورته، هاي مهم الانسان عنده اصرار، عنده محبه، عنده حب لعمله، وعنده فرد شيء بهدف اللي بباله. اذا انت ما كنت تطمح للشهره، وانما كنت تطمح ل يعني اعداد موهبتك ولتقديم الافضل، يعني خاصة للفن وأيضاً والاعلام. سخر فنه يا اسيل لتذكير المشاهد العراقي بالقامات الغنائية وايضا عيد امجاده وغناهم. عيد التراث العراقي. هذا انا اهم شيء عندي هذا التراث. يعني هذا كان هدف ورسالة لك. هذا انا هسه يمكن قليل من الفنانين في، مو مدح نفسي، قليل من الفنانين العراقيين اللي دائما يعيد الاغنية العراقية، خاصة في مجال الاغاني العراقية القديمة. انا اشوف مو بس اغاني، يعني اغاني كرديه، اغاني مقام العراقي، اغاني مصلاويه، اغاني جنوبيه. طيب، ايش راح تسمعنا يعني من الاغاني ممكن الكردية؟ يعني نسمع فد شيء جديد يعني ممكن هو راح يطل. اسمعكم على شكل كوكتيل، اغاني مصلاويه، اغاني اغاني اخواننا اليزيديه، اغاني شبكيه، يعني بالموصل، واغاني إذن؟ كرديه، ماشي، نسمع. حتى لا يزعلون كل مكونات الشعب العراق، خاصة العراقي. في الموصل نعم. هاي اغنية جديدة مصرية راح ابدي بيها، كلمات الحان خالد شيد. غحنا سفرة بعيدي أنا وحبيبي، غحنا سفرة بعيدي أنا وحبيبي، بغاباتنا الحلوة تضوي كنها عيدي، بغاباتنا الحلوة تضوي كنها عيدي، محلى نهر دجلة وطيور النوارس، محلى نهر دجلة وطيور النوارس، يا ربي موصلنا ما لها غيرك حارس، يا ربي موصلنا ما لها غيرك حارس، قبانا للموصل شوفوها شقد طيبي، قبانا للموصل شوفوها شقد طيبي، وما أطيب هواها ومياهها العذبي، ما أطيب هواها ومياهها العذبي، غحنا سفرة بعيدي أنا وحبيبي، بغاباتنا الحلوة تضوي كنها عيدي، حسستوها الأسامة واخشع فزت من نومه، حسستوها الأسامة واخشع فزت من نومه، قلتوا اليوم ايش نطبخ؟ قالت لي دن نطبخ دولمه، ويلي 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 ويلي، حسستوها الأسامة واخشع فزت من نومه، قلتوا اليوم ايش نطبخ؟ قالت دا نطبخ دولمه، ويلي ويلي ويلي، الثوم من ذنون والبهارات من حنون، الثوم من ذنون والبهارات من حنون، سوما ما ترغى بالثوم تحشق دولمه، ويليلي ويليلي ويليلي، سوما المسكيني هالمظلومه وحزيني، اسيل هالمسكيني مظلومة وحزيني، ضربت نفسها بسكيني ما تتقرب للدولمه، ويليلي ويليلي ويلي ولي ولي وشمت عينيك دلالي، ويلي ولي ولي محلى عينيك دلالي، ويلي ولي ولي شمت عينيك دلالي، ويلي ولي ولي محلى عينيك دلالي. أنا وهي التقينا خلف البيعة، عروسة وحنية حنية بصابعة، وأنا وهي التقينا خلف البيعة، عروسة وختن حنتها بصابعة، ويلي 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 شمت عينيك دلال، وي نرقص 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 زينار جواني، وي نرقص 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 سرق اللي بيريفاني. شكرا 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 لك استاذ جاسم. وهذا.